كثير فرحانة إني جاي من بلاد الأرز تجتمع بهالكوكب الرائع المثقف اللي أنا كنت بحلم دايما إني أكون بيناتكم، وبشكر الإنسان الرائع اللي هو وصلنا لهون، هو الأستاذ العظيم الرائع المميز بنظري المفروض يكون بنظر كل المصريين، الأستاذ سميع عبد. بتمنى تكون يعني ان شاء الله يا رب القصيده على انزل. انا ما كنت محضره شيء لمصر، بس كنت قصيدتي يعني رومانسيه شوي. وهي باللهجه اللبنانيه، يا رب ما تقولوا ترجموا. ماشي. هي بعنوان شروق الشمس بعد المغرب. بعد هالعمر مش مصدقه فيكم تلتقي، مرت شمسي بعد المغيب قلتلها اشرقي. بعد مش هترجم تاني يا عم سيدي. بعد هالعمر مش مصدقه فيكم التقي، هي فيك بس انا حورتها بقى. أمرت شمسي بالمغيب وقلتلها اشرقي، في نبرة بصوتك عم تحكيني وتقلي عشقي. همسك عم يقلي كان لازم فيكي التقي، مثل السحر وعيت فيي العمر الشقي. نظرتك عم تقلي عذاب هالدنيا حرقي، شايفك بعيوني مثل الجوهرة عم تبرقي، بكفي بأعصاب باردة دمي تحرقي، بكفي العمر اللي ضاع قبل ما فيكي التقي. بكفي العمر اللي ضاع قبل ما فيكي التقي. شو بكون مبسوطة لما بسمع منك هالحكي، بصير كأني عصفورة عطفاف السوائل عم بتغرد، والشجر عم يقلها لكلام وصفقي. واصنعي منها وسادي وتهني بحبيبك، والشجرة عم تحكي معي وتقلي خدي وراقي واصنعي منها وسادي وتهني بحبيبك واعشقي. هيدا الحبيب اللي بحبه بتعتلي وبترتقي، هيدا الحبيب اللي قمر شمسك بعد المغيب وقالها اشرقي، هيدا الحبيب اللي قالك قلبي مني سرقي، هيدا الحبيب اللي قال عمري بخبط بإيدك حرقي. شكرا جزيلا. شكرا لشاعرة بلاد الأرز مها السحمراني.